السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيحصل كتير ان ناس بتسافر او بتوقف الاجهزة لاي سبب من الاسباب. لو سيبنا البيت وسيبنا الغسالة بتاعتنا فترة من غير تشغيل، او مسافرين وسيبنا الغسالة من غير تشغيل، المفروض في حاجات لازم نعملها علشان نرجع نلاقيها شغالة تمام مفيش مشكلة. طب ايه اللي هيبوظ الغسالة؟ في حاجات كتير هتبوظ الغسالة، خصوصا لو المية اللي فيها. فلو هتسافر هتقعد فترة، شهر، سنة، اكتر، ففي حاجات لازم تعملها في الغسالة مهمة جدا. اول حاجة يا جماعة ان احنا نديها دورة خل كويسة. يعني بنعمل اللي هي دورة تنظيف الحوض، بنحط خل، بنحط ميه سخنه، بنعمل الدوره بتاعتنا، بنغسلها قبل ما بنفصلها. دي حاجه مهمه جدا. ليه؟ علشان بيكون في بقايا مسحوق غسيل، بيكون في بقايا اوساخ من الملابس مثلا او اي حاجة تانية، فدي بتكون بتنشف. وقت ما بنغسل المية بتعمل فيها تاني يوم او تالت يوم او بعد 3 4 ايام مفيش مشكلة، دي بتكون لسه طرية، بتنضف وبتطلع وبنقدر نعملها. لكن لو انا هتقعد فترة فده هيحصل مشكلة كبيرة، لان هي هتنشف وهتمسك في الحاجة كويس، فهيبقى طلوعها صعب. ادي اول حاجة. تاني حاجة، فاول حاجه طبعا عرفنا نعمل دوره خل وننظف الغساله بتاعتنا كويس جدا. تاني حاجه بننزل خرطوم الصرف على الارض، ودي حاجه مهمه جدا. بننزل خرطوم الصرف على الارض او نشيله ونميل الغساله بدرجه حراره، بزاويه 45، سوري. نميل الغسالة بزاوية 45. طبعا ده ممكن يحصل في غسالة الصحون، ممكن يحصل في غسالة الاوتوماتيك، ممكن يحصل في الغسالة الفوق اوتوماتيك. ليه؟ علشان ننزل اي بقايا مية. طبعا الغسالة لما بتيجي تعصر او تخلص غسيل بتنزل المية اللي فيها كلها، لكن بيبقى شوية في الخرطوم. وكمان بيكون في مجموعة صرف اللي هي عبارة عن كوع او مواسير داخلية جاية من الحلة لمضخة التصريف لخرطوم الصرف، فكل ده بيبقى فيه ميه. وممكن كمان يكون فيه ميه موجوده في الحله، وتحت الريشه بتاع المروحه بتكون بسيطه، علشان الخرطوم بيكون عالي او حاجه ما بتعملهاش. فلازم ننزل الميه دي كلها، علشان الميه طبعا دي ممكن تاكل الحاجة. يعني لما تكون المية لما تكون موجودة باستمرار على بلاستيك بتنشفه وممكن تخليه يكسر بسرعة. ولما تكون موجودة على معدن مهما كان المعدن دوت نوعه، فهي بتدوبه وبتخليه يصدي. فلازم نخلص من المية كتير، خصوصا ان انت هتسيبها فترة كبيرة. يعني لو يوم يومين او 3 ايام ما بيحصلش مشكلة. انت لما بتستعمل الغسالة باستمرار كل يوم او كل يومين أو كل اسبوع حتى ما بيحصلش مشكلة، لان المية بتمر على طول وبتمشي، او حتى بيجي غيرها فمفيش مشكلة. لكن المية الموجودة باستمرار اللي هي مية ركود ما بتتغيرش ما بتتحركش، بتطلع ريحة. والريحه ديت طبعا بتتمكن من الغساله. ادي حاجه. تاني حاجه بتدوب الحاجه ان كان بلاستيك او معدن، فده بتاثر فيه جدا. فدي الحاجه المهمه التانيه، ان احنا نتخلص من اي ميه موجوده. ان هو لو غساله اوتوماتيك بنفك الفلتر اللي قدام، بنخلص الميه خالص اللي فيها وبنميلها لقدام. لو غساله من اللي هي فوق اوتوماتيك بننزل الخرطوم الصرف على الارض، وكمان بنميل الغسالة لورا بحيث ان هي اي شوية مية صغيرين ينزلوا خالص من الغسالة. تالت حاجة، ودي حاجة مهمة جدا، ما نقفلش الغسالة، ما نخليش الغسالة مقفولة. ودي برضو في جميع انواع الغسالات. الغسالة المقفولة مع الكتمة بتعمل رطوبة، ولو في شوية مية صغيرين برضو هتسبب صدى وهتسبب مشاكل وريحة. فلما تفتح التلاجة لو في نسيت شوية مية، حتى لو شوية مية صغيرين خالص، فالمية ديت مع الهواء، مع دخول الهواء للحلة بتنشف. خلاص بتنشف. حتى لو المية دي موجودة مثلا مكان بلي، مكان جيربوكس، مكان اي حاجة بتتحرك، ف يعني بتصدي او بتخلي المكان، بيقول عليها ان هي بتقفش، بتمسك فيها جامد،
فما بتقدرش تتحرك بعد كده. فلازم نخلي الغسالة متهوية على قد ما نقدر. ممكن نفتح الباب للاخر او حتى لو فتحة صغيرة مفيش اي مشكلة. فدي الحاجات المهمة لو انت مسافر وسايب الغسالة، فدي حاجات مهمة لازم تعملها. شكرا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.